السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. البنات اش اخباركم؟ كنتمنى يا ربي دائما تكونوا بخير وعلى خير وصحة سلام. مرحبا بكم معايا في قناة اشراف. اللي اول مرة كيشاهد القناة اشتركوا في القناة وضغطوا على الجرس باش يوصلكم كل جديد، واللايكات ديالكم البنات اللي كتزيد تشجعني وكتفرحني. ومرحبا بكم معايا كنرحب بالجميع. ومرحبا بكم معايا في الوصفه ديال نهار اليوم باذن الله. اللي بغيت نشارك معكم الطريقه ديالي ديال تحضير زيت البرتقال وزيت الحامض او الليمون الحامض. كاين بعض الدول اللي كيسموه الليمون الحامض. الطريقه اللي هي سهله وناجحه واللي كتنجح معنا. انا فعلا كنت كناخذه انا من الصيدليه، واللي كان ملي جربت هاد الطريقه ديال زيت البرتقال ما كانش كيحيد من عندي. المهم كناخذه. دابا ملي وليت كنصايبو هكايا كنصايبو راسي الحمد لله نجح معايا. كما كتشوفوا معايا هو داكشي اللي كنت مصايبه. دابا ملي قرب يسالي قلت غادي نشاركو مع البنات. دائما ما كنبخلش عليكم بشي وصفه اللي كنجربها كتنجح معايا كنشاركها معاكم. آه، زيت الليمون، زيت البرتقال راه رائع البنات. البشرة ديال الوجه ديالنا لا على الوجه ولا على الشعر. مهم رائع مفيد البشرة ديال الوجه. اللي كيصفى لنا البشرة، كيوحد اللون، كيخفف لنا من دوك التجاعيد، خصوصا التجاعيد الرقاق اللي كيكونوا عندنا من تحت العينين ديالنا او جهة الفم ديالنا. الا داومنا عليه كيصفي لينا البشره وكيوحد اللون. راه رائع البنات، غير حاولوا تجربوه. انا ما كيحيدش كما ذكرت من عندي من الدار. كنت كنشريت انا فعلا، ولكن دابا وليت كنحضروا راسي في الدار. حتى زيت الليمون الحامض تا هو رائع البنات، مفيد تا هو للبشره. غير هو ما خصناش نديروه بوحدو. من بعد في اخر الفيديو غادي نقول لكم كيفاش زيت الليمون الحامض راه رائع تا هو للبشره. مهم مفيد. دخلوا البنات قلبوا على الفوائد ديال زيت الليمون الحامض والفوائد على ديال زيت البرتقال. يعني الا جيت نبقى نهضر لكم على الفوائد ديالهم بجوج راه ما غاديش نساليو. يلا غادي نبقى نهضر لكم غير على الفوائد. دابا غادي نمشيو للطريقه باش غادي نحضروا هاد الزيوت. كما كتشوفوا معايا هذه هي القنينه اللي فاش كنت كناخذ كان بزاف. خديت هذا زيت البرتقال، خديت منه يعني فين ما كتسالي ليا شي قنينه كنمشي كناخدو. كما قلت ذكرت راه كيدير شي كدا وخمسين درهم اللي في الصيدليه. اما ديال زيت الليمون الحامض تا كدا وربعين درهم، فيت 40 درهم. غادي ندوزو للطريقه. عندنا كما شفتوا معايا داك قشور البرتقال اللي كنحمروهم هكايا. ما كنحمروهمش في الفرن، هو سخون، هو شاعل. الفرن خاصو يكون طافي، وما نحطوهمش في الاشعه ديال الشمس، وما نحطوهمش في الفرن ويكون شاعل. اما نخلوهم كي يبسوا في الظل. اما كنطفيو الفرن وكنحطوهم في الفرن اللي كيكون غير دافي. من بعد كنشدوهم وكنطحنهم. ولكن دوك القشور ديال البرتقال ديال الليمون ديال البرتقال ملي نقشروهم ما نحاولوا نحيدوا، ما ناخذوش الجله ديك البيضه. نحاولوا ناخذوا، ما ناخذوش منها بزاف، ناخذوا غير ديك الفوقانيه. كما شفتوا معايا الزيت اللي غادي نحضروا مع به هاد زيت البرتقال بزيت نوار الشمس اولا زيت الذره باش كنحضروا هاد الزيوت. كناخذوا بحال هكا واحد القنينه اولا كاس اولا اللي كان تكون معقمه، ولكن تكون نكونوا منشفينها مزيان، ما يكونش فيها الماء. نكونوا منشفينها مزيان وكنحطوا فيها هكا واحد المعلقه ديال هاد القشور ديال البرتقال بعد ما يبسوا. طحناهم، ما نطحنهمش بزاف حتى يوليو بودره. كنحطوا واحد المعلقه هكايا، معلقه كبيره، وكنكبوا عليهم الزيت تقريبا الزيت اللي خاصو يتغطى لينا ديك المعلقه اللي حنا حطينا في هذيك القنينه. غادي ندوزو دابا بعد ما حضرنا زيت البرتقال. غادي ندوزو باش نحضروا زيت الليمون الحامض اولا الحامض.
حتى هو نفس الطريقة كيما كنديروا القشور ديال الليمون كنديروه القشور ديال هذا ديال الحامض، الليمون الحامض. حتى هو كنحيدو ناخدو غير ديك القشرة، ولكن ما كناخدوش ديك القشرة البيضاء، يعني كناخدو غير واحد شوية منها حتى هي كنيبسوها. اما كما ذكرت الفرن اللي كيكون غير دافي اولا في الظل، اولا ما ندخلوهاش الفرن وهو كيكون شاعل، اولا في الظل كما ذكرت. ما يوصلش ليهم الشمس، اشعه الشمس ما خاصهاش نحطوهمش في الشمس، ما نلبسوهمش في الشمس. صافي حتى هو هاد القشور ديال الحامض كناخدو منه معلقه تكون هكايا مع مرش، وكنكبو عليها زيت نوار الشمس. صافي كما شفتوا معايا كنخلطوهم بحال هكا، كنحركوهم مزيان. ديك القنينه او لاكاس كما ذكرت اللي حنا ضفنا عليه الزيت بحال هكا، كنا نحركوهم مزيان. من بعد عاد كنغلقوا عليهم كما شفتوا معايا، خاصنا نحركوهم مزيان هكا. حتى في الاخير بلا ما غادي نديرو شي صفاي باش غادي نصفيو، غادي تشوفوا معايا في الاخير. انا غادي نكمل معكم حتى الاخير، حتى تشوفوا معايا حتى غادي نحضروا الزيوت. انا ما غاديش يعني راه غادي نخلو واحد الاسبوع باذن الله، ومن بعد غادي نكمل معاكم. ما غاداش ما غنكملش معاكم وانا يلا باديه، غادي نخليه حتى غادي يوجد هاد الزيت، ومن بعد غادي نكمل معاكم باذن الله. كما شفتوا معايا هكا كناخذ واحد البابي الومنيوم وكنلف فيه هاد القنينات مزيان بحال هكا، يعني ما يوصلش ليهم اشعه ديال الضوء، وكنحطهم في واحد المكان اللي هو كيكون مظلم، وكنخليهم واحد الاسبوع، يعني 7 ايام اللي كنخليهم. بعد ما دازت 7 ايام كما ذكرت قلت لكم غادي نكمل معكم باذن الله. دابا رجعنا باش غادي نكمل معكم هاد الزيوت بعد ما خليناهم 7 ايام. كما شفتوا معايا كيهبط داك الليمون، داك القشور اللي حنا درنا كيهبطوا لتحت. يعني انا ما غاديش نصفيو، عاد تشوفوا معايا داك الزيت هو كيطلع لفوق. غير هو في الاول خاصنا نحركوه مزيان، نحركوه مزيان، نخلطوه مزيان. من بعد عاد باش كنغلقوا عليهم ونديروا لهم بابي الومنيوم. صافي غادي نضيفوا على هاد الزيت اللي انا كان عندي اللي باقي عندي، غادي نكبوا عليه. يعني كما هانتوما غادي تشوفوا معايا ما غاديش بلا ما نصفيوه. صافي غادي نكبوا في هاد القنينه. هاد زيت البرتقال البنات كما ذكرت راه رائع البشره ديال الوجه ديالنا، للشعر. نحاولوا قبل الغسل ندير واحد حمام زيت للشعر ديالنا، وكنخلوه واحد ساعتين حتى 3، وكنغسلوا الشعر ديالنا، مفيد للشعر ديال الشعر. البشره ديالك تقدري ديري على البشره ديالك وتباتي به، راه كيبيض البشره وكيصفيها بواحد الشكل عجيب. تحاولوا كاع الا عندكم، انا كضيفوا كما كندير انا، عندي زيت اللوز الحلو دائما كنديره فايته مشاركه معكم. نحاولوا نخلطوا نديروا النص ديال زيت اللوز الحلو والنص من زيت هذا زيت البرتقال، ونخلطهم في واحد القنينه وكنبقاو كنديروه. كيكون هو كريم ليلي، راه رائع البنات. ما بقيت كنشري الكريمات دوك اللي غاليين، ما داروا لي حتى شي حاجه. اما زيت الليمون الحامض نحاولوا ما نضيفوش على البشره ديالنا هو بوحدو، خصوصا البنات اللي عندها البشره حساسه ما ديرش هاد زيت الليمون الحامض. وتحاول الا اللي ما عندهاش البشره حساسه وبغات تحضروا ديروا، ولكن ما تديروش منه بوحدو البشره ديال الوجه، ضروري تخلطيه مع شي زيوت اخرين عاد باش ديري البشره ديالك. او لا كان عندك بحال هكا شي وصفه عند غديري فيها شي زيوت، تقدري ديري من قطرات من هاد زيت الليمون الحامض. بالتوفيق، الله يخلينا ويخليكم على خير، الى فيديو قادم باذن الله.